السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله ده فيديو تاني عن غسالة الأطباق الأندست. بعد ما استعملتها فوق ال3 شهور تقريبا. فهوريكم ازاي انا سايباها زي ما هي، مش منضفاها خالص. ازاي بحافظ على نظافتها. ازاي برص المواعين فيها، والبرامج يعني اللي بستعملها كتير في الغسالة دي، والمسحوق ازاي بحط المسحوق والملح وكل الحاجات اللي بتتعلق بيها. طبعا انا كتجربتي ليها خلال الفترة دي كلها الصراحة، اللهم بارك، ما شاء الله عليها. يعني مش هي بتستهلك في الكهرباء 25 كيلو وات في الساعة. طبعا انا ما حسيتش بفرق في الفاتورة بالنسبة للكهرباء، عادي جدا، مش بتستهلك الكهرباء. المية كمان عادية جدا. هي بالعكس موفرة في المية كتير. غير انها حافظت لي على ايدي، واخيرا طولت ضوافري عشان ما عدتش بقف كتير في المطبخ، وحافظت على ركبي كمان. فطبعا انا مبسوطه بيها جدا. طبعا بتنظف وبتطلع المواعين بتبرق. هي طبعا هي سلسه في الشغل وفي كل حاجه. انا انا بنظفها وبحافظ عليها. انا عامله كده بخاخ، ازازه كده، اي ازازه عندك بخاخ كده، حاطه فيها ميه وخل ومعجون اسنان بس، وبنضف بيها بس كده، برش بالطريقه دي. فطبعا زي ما قلت لكم، انا عندي، انا بنضفها من بره ومن جوه بازازه حاطه فيها ميه وسنه خل ومعجون اسنان بيديها لمعان وريحه ونظافه في نفس الوقت. فطبعا برش الغساله كلها من بره. وطبعا عندي الفوطه دي جميله جدا صراحه. تستعمليها بالبوتاجاز، بتنظف في السريع، وفي المسح كمان بمسح بيها كويس الغساله من بره ومن جوه كويس كويس. الصراحه يعني الخلطه دي سحريه، جميله جدا. حتى في البوتاجاز بتديه اللمعه. طبعا بنضفها بالشكل ده، بنضفها كلها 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 كلها. وطبعا حتى لما بفتحها من جوه انا سايباها زي ما هي، اهي زي ما هي بحالها ساعه ما استعملتها. وبروش، لسه مطلعه منها الغسيل، وبرش طبعا. ويستحسن ان المكان ده يفضل ناشف مفيهوش ميه عشان المسحوق ما يمسكش فيها. وننضف كويس كل الغسالة كل الغسالة كل الغسالة، نضفيها كويس. طبعا كله بيتشال معاكي. هنضفه، همسحها وارجع لكم. ده طبعا بعد ما نضفتها ومسحتها وخلصت، وبعدين رشيت ملمع الازاز. انا بحب ملمع الازاز حتى في البوتاجازات. خلصتها مسحتها من جوه خالص. طبعا الخل بيعقمها. ونمسح خصوصا هنا، نمسح الاماكن دي، ونمسح جنب الباب من هنا خالص خالص، ونمشي مع الجلده دي، نمشي مع دي، مع الجناب دي كويس كويس كويس، وننضفها تمام التمام. وبعدين طبعا انتوا عارفين انه ده مكان الملح، ده مكان الملح، بتفتحيه بتحطي فيه الملح. وده مكان بتاع الزيت، تحطي فيه، بتمليه زيت لغايه لما يتملي معاكي ويطلع معاكي فوق. وهنا بتحطي معلقه صغيره بس من مسحوق الغسيل المواعين، طبعا الخاص بالغسالات. وطبعا معلقه صغيره بتغسل لك المواعين، ومش مش بتسيب المسحوق يعني مكلكع في المواعين او ماسك في المواعين. فمعلقه صغيره بتكفيكي في الحلل كلها. طبعا دي بتاعت الباسكت، بتاعت بواقي الاكل اللي بتفضل من الغسيل، بنلفها كده، بتلفيها بالشكل ده وبتطلعيها، بتغسليها هي والحديده دي كمان بتتشال معاكي بسهوله. بتشيليهم بتغسليهم كويس، وبعدين بترجعيهم.
بس الحركه دي بتعمليها مره في كل 4 ايام. اتملت زباله قوي بتشيليها تغسليها، فرشه سنان كويس بتغسليها بالصابون. فطبعا عندنا الرف ده كمان جميل. الرف ده كمان بتزودي فيه، بتطلعي فوق، دول بيطلعوا فوق. لو في حاجات عاليه كده دي بتطلعيها فوق بالشكل ده، بتطلع معاكي وبتنزل. بتنزليها كده، لو تحطي كوبايات، تحطي معالق، تحطي اي حاجه انت عايزاها كمان بتتحط هنا. فانا بعمل ايه؟ انا طبعا برصي الكوبايات هنا كلها، الكوبايات كلها برصها بالشكل ده. طبعا زي ما قلت اهي معانا كده. فطبعا دول دي ودي، دول الحواجز دول بيطلعوا فوق، وبتثبتيهم على جنب وبتنزليهم. لو عايزه تنزليهم، عايزه تنيميهم، لو عايزه تحطي معالق الكبيره بحطها هنا. طبعا هنا بحط الكوبايات، هنا بحط البولات بستفهم هنا لطباق صغيره كوبايات. هنا بحط الثبت بتاع المعالق عشان بيثبت. ولما برص كله بحط المعالق الكبيره فوقيهم عادي، او لو ما عندكش حاجات كتير ممكن تحط المعالق هنا. وطبعا زي ما قلت لك الجناب دول بيطلعوا فوق، دول بيطلعوا فوق وبينزلوا عادي جدا. مش عايزاهم بتثبتيهم كده وبينزلوا معاكي بكل سهوله. فطبعا انا بنصحكم بيها جدا جدا، عشان فعلا عمليه وبتسهل عليكي شغل المطبخ جدا جدا جدا. صراحه ريحتني. انا طبعا بستعملها مره اخر اليوم، بستعملها بحط كل المواعين بتاعتي فيها، برصها فيها اخر اليوم بالليل، برص كل المواعين فيها، وبعدين بحطها على الايكو البرنامج الاقتصادي وبسيبها تغسل براحتها. الصبح بصحى بلاقيها نظفت ست البيت والمواعين فله والمطبخ فله. صراحه يعني ما عدتش شايله هم المطبخ خالص. فهوريكم دلوقتي ازاي ترصي المواعين فيها وتستغلي المساحات. وده الثبت بتاع المعالق. ده كان عندي ثبت قديم كنت بحط فيه فرش الميك اب والحاجات دي. فطبعا انا واحد مدخلاه في الغسالة، ده التاني زيه. فده اللي بحط فيه المعالق. طبعا بيشيل معالق كتير. ومن هنا بسكينة تخرميه، يتخرم بسكينة عشان المية مش تفضل فيه. فبتخرميه من هنا، تسخني سكينة او اي حاجة عندك تخرميه عشان المية مش تفضل فيه. وتحط المعالق. طبعا بيشيل معالق كتير بتاعت اليوم. الملاحظة التانية انه الغسالة قبل ما نشغل الغسالة انه نتأكد من انه الرشاشات بتلف كويس. الف الرشاشة اللي تحت ما اشوفش ان في حاجة حاجزة عن الشغل. وكمان اتأكد تاني من لف الرشاش اللي فوق كمان انه حركته سلسة وشغال كويس. وبعدين اقفل الغسالة واشغلها عادي. يعني نتأكد من الرشاشات انها بتلف كويس قبل ما نشغل الغسالة، عشان مش نسمع خبط ورزع في الغسالة جوه. انا دلوقتي يعني رصيت غسالة الاطباق. فطبعا انا يعني دول اطباق كبار مش صغيرين، ده طبق كبير بيشيل كتير. فطبعا انا في رص انا بحب اعمل ايه، عشان لو حطيتهم قريبين من بعض بيجوا لازقين مع بعض كده، فطبعا ممكن ما يوصلهمش الميه. فبعمل ايه، انا بحط بينهم طبق صغير. شفتي كل رصه تحطي وسطيها طبق صغير عشان الميه توصل لكل الطبق ويطلع يلمع معاكي. هنا طبعا اي طبق كبير، طبعا الطبق الكبير مش بيدخل هنا، بياخد مساحه. فبضطر ان احطه هنا بالشكل ده، او صينيه شاي كبيره او كده بحطها كده. بولة كبيرة طبعا، دي تحتيها حلة صغيرة، مقلاية، طبق مستطيل حطاه هنا. دي حلة كمان كبيرة، دي بتاعت العجان. فطبعا هنا ممكن استغل احط حاجات، احط طباق هنا يعني، او ممكن كمان هنا استغل المساحة دي. اي خرم بشوفه انا بستغل كل المساحات في الغسالة عندي. يعني ممكن احط كمان حاجة هنا فوق، هنا ممكن احط فوق هتوصلوا المية هنا كمان ممكن احط. فبستغل كل المساحه. فطبعا ما شاء الله هي شايله مواعين كتير. الدور الاولاني
نشوف الدور التاني. الدور التاني طبعا انا زي ما قلت بيشيل كوبايات كتير. هنا بحط البولات، ازايز، اي حاجه بلاستيكات بستعملها، الاطباق. هنا الاطباق الصغيره لو عامله كيك او كده. هنا بولات بتاعت الشوربه، كوبايات الميه الكبيره كمان. هنا ممكن كمان ارص، هنا في مكان ممكن ارص كوبايات. وهنا بحط السبت بتاع المعالق في المكان ده. وطبعا مش بستعمل السبت التاني بتاعهم، بياخد مساحه كبيره على الفاضي. فلسه هنا كمان ممكن احط طباق، هنا ممكن احط طباق، واستغل كل الحاجات اللي فوق. هنا ممكن استغلها كمان، احط فيه فوقيها كل الحاجات. فيه متنفس عشان بيطلع مثلا الخرم ده هيطلع لي ميه. ممكن احط هنا كوبايه كمان. يعني اي مكان تلاقيه خرم ممكن الميه تطلع منه، حط فيه الحاجه مفيش مشكله. بس الحاجه ما بصي، يعني مثلا دي لو وصل هتنضف بس الميه هتفضل هنا، عشان لازم تكون مايله سنه عشان الميه تنزل منها. الميه هتطلع لها، وفي نفس الوقت هتنضف، والميه هتنزل وهتنشف زيها زي باقي الحاجات. فطبعا اهي الرصه دي غطيان الحلل محطوطين هنا. ممكن كمان غطيان الحلل نحطهم تحت، لسه في مكان ليهم، بحطهم كمان من فوق. لو عايزه احطهم برصهم كمان جنب الاطباق. يعني بتشيل يعني حاجه اليوم كله ما شاء الله يعني، وبيفيد كمان لو عرفنا نستغل المساحات. فطبعا ما شاء الله عليها بتنظف جميل جدا جدا جدا. الصراحه انا معجبه بيها جدا واقتصاديه جدا. واي واحده اي ست بيت تدخل جمعيه زي ما انا دخلت جمعيه وجبتها، واللي جابها ربنا يبارك له فيها. وطبعا هوريكم البرامج دلوقتي اللي انا بستعملها. طبعا هنا البرامج كلها. فطبعا ده الاقتصادي اللي بياخد تقريبا شي 3 ساعات ونص، بياخد وقت طويل. فطبعا بسيبه بالليل، ده بشغله بالليل لو انا هنام، بسيبها براحتها. هنا لو في حلل دهون وحلل كتير وطبيخ كتير وحاجات ملزقه وكده، طبعا ده وده ينفع فيه جدا. ده لو الحاجات خفيفه ظريفه للطباق وحلل ما فيهاش دهون وحاجات بسيطه وخفيفه، بستعمل كمان البرنامج ده برنامج نص ساعه بس. ده ما فيهوش تجفيف، ده ما فيهوش تجفيف. نص ساعه بيغسل لك المواعين في السريع، بس مش النظافه الواو اللي متزراها، مش بينشف، بيفضلوا بالميه. ده طبعا لو مش عايزه تغسلي المواعين تشطفيهم، بس بيشطف ويسيب المواعين من غير غسيل لغايه لما تكملي باقي المواعين في اليومك، وبعدين بتشغليها عادي. نظام النص حموله بيشتغل على البرامج دي ودي بس، بيشتغل على برامج الثلاثه دي. ده كمان بيشتغل فيها نص حموله، ده ما بيشتغلش فيه نص حموله. وده كمان الجو بوش كمان بيشتغلش فيه نص حموله، ده بيشتغل عادي ما بيدخلش فيه نص حموله. يعني النص حموله بيشتغل على الايكو وال65 وال55، والنص ساعه بيشتغل عليهم النص حموله. غير كده ما بيشتغلش على ده وبيشتغلش على ده. المهم الجو بوش حتى هو جميل وبينظف. لو انت مستعجله وعايزه المواعين بسرعه وكده، ده بياخد تقريبا شي ساعه ونص. فطبعا ده سريع لو عايزه تغسلي المواعين في السريع ويطلعوا معاكي ناشفين. كمان البرنامج ده بينشف. طبعا ده زر الزيت، لو نور من فوق بيعتبر يعني هنا بيقولك انه طالب الزيت، بتحط الزيت يعني العلامه بتختفي في تاني غسله. وده الملح. ودول لو عايزه بنحدده من هنا، يعني انتي ده بنحدد بيه البرامج اللي احنا عايزينها وبنعمل بلاي، بنمشي للبلاي. دي الساعة والأربع ساعات والثمان ساعات. مثلا أنا عايزة مثلا أنا خارجة وعايزة الغسالة تشتغل، يعني قبل ما أجي أنا بساعتين بأربع ساعات بثمان ساعات بتبتدي تشتغل، بتغسل المواعين. لو مش عايزاها تفضل مقفولة أطول وقت ممكن أو كده. فهنا بنيجي لغاية الساعة هنا وبنحدد هل أنا عايزاها تشتغل بعد ساعتين، بعد 4 ساعات، بعد 8 ساعات، بعد ما أكون حددت البرنامج مثلا الإيكو، وبعدين بضغط البلاي. فطبعا الأغلب اللي بستخدمه هو الإيكو لو هشغلها بالليل. لو بالنهار بشغل ده الجو بوش. لو عندي دهون كتيرة وكده بالنهار وعايزة أخلص وكده وخارجة وكده،
بسيبها شغالة على ده. فده كل الريفيو عن الغسالة دي. انا مش ندمانة ان انا جبتها، ما شاء الله الله اكبر يعني. شغالة حلو. اللي جاء بتاع الصيانة اللي ركبها قال لي موتورها بيشبه الانفرتر. فطبعا فعلا هي انفرتر ومش بتستهلك كهرباء خالص خالص خالص، وسعرها جميل وتستاهل، وبتشيل مواعين كتير، وخامة وتقفيل اللهم بارك، تحفة تحفة تحفة. وما تنسونيش باللايك وشير سبسكرايب، واشوفكم على خير في ريفيو تاني، والسلام عليكم.